بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأصلي وأسلم على الحبيب الشفيع محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على من منه انشقت الأنوار وانفلقت الأسرار، وفيه ارتقت الحقائق وتنزلت علوم آدم فأعجز الخلائق، وله تضاءلت الفهوم فلم يدركه منا سابق ولا لاحق. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فهذه الحلقة بعنوان رمضان شهر الانتصارات. يخطئ كثير من الناس ويظن أن رمضان شهر الكسل وشهر الدعة والسكون والراحة، ويتعلل بأن الصيام يجعل المرء في حالة خمول، وهذا على العكس تماما مما كان يفعله سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومما كان يفعله أصحابه رضوان الله عليهم. فقد كان رمضان، شهر رمضان بالذات، شهرا كريما عزيزا، شهر النشاط، شهر الإحسان، شهر العطاء، شهر العمل. بل على الأكثر من ذلك، فإن شهر رمضان بالنسبة لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه المخلصين كان شهر الانتصارات. فها هي غزوة بدر في 17 من شهر رمضان المعظم في السنة 2 من الهجرة. من الله سبحانه وتعالى على المسلمين وعلى نبينا صلى الله عليه وسلم بالانتصار في شهر رمضان. يقول الحق سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. وها هو فتح مكة، كان في اليوم 20 من شهر رمضان المعظم في السنة 8 من الهجرة. من الله سبحانه وتعالى على المسلمين وعلى نبيه صلى الله عليه وسلم بأن فتح الله عليهم البلد الحرام مكة، التي كانت تؤذي وتخرج سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان أهلها من المشركين يناصبون سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم العداء. فالله سبحانه وتعالى قد امتن على المسلمين بأن نصرهم وفتح عليهم مكة في شهر رمضان المعظم. ومعظم انتصارات المسلمين كانت في هذا الشهر الكريم الذي يظنه الخيابة من الناس شهر كسل وشهر خمول. فهذه واقعة عين جالوت كانت في شهر رمضان. فتح الأندلس كان في السنة 92 من الهجرة، أيضا كان في 28 من شهر رمضان المعظم. فرمضان هو شهر انتصارات المسلمين، وشهر عملهم، وشهر قراءاتهم للقرآن الكريم، وشهر صومهم، وشهر صدقاتهم. وبالمناسبة، فإن الانتصارات لا تقف عند حد الانتصارات في المعارك والميادين، بل إن شهر رمضان المعظم لو نظرنا إليه لوجدنا أن السمة الغالبة فيه هي الانتصار على النفس البشرية وعلى الشيطان الرجيم. فرمضان موسم للطاعات ينتصر فيها الإنسان على نفسه، وينتصر فيها على شيطانه. فها هو سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوضح أن الرجل القوي المسلم المتوكل على الله سبحانه وتعالى إنما ينتصر إذا انتصر على نفسه، وإنما يسمى شديدا وقويا إذا كان منتصرا على نفسه. يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالسرعة، وإنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. رمضان يربي فينا هذه الملكة، ملكة الانتصار على النفس والانتصار على الشهوات، هذه الشهوات التي تمتلك المرء امتلاكا. فهناك شهوة الفرج، من امتلكها وتغلب عليها فقد صار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وهناك أيضا شهوة يمنع منها الصيام، وهي شهوة الكلام، شهوة المراء، التي تؤدي إلى الفتن وتؤدي إلى التنازع وتؤدي إلى التناحر. يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوا المراء فإن المراء لا يأتي بخير. دعوا المراء فكفى بالمرء إثما أن يكون مماريا. إذن هذا المراء وهو شهوة الكلام وشهوة التنازع والتناطح والاختلاف تؤدي إلى الاختلاف والمنازعة،
والمنازعة والعياذ بالله تربي في النفوس الضغائن. رمضان يجعل الإنسان ينتصر على هذه الشهوة الخفية التي لا يدركها كثير من الناس ولا يدرك خطرها. هذا اللسان المأفون الذي إذا استعمله الإنسان في هذا الاختلاف وهذا المراء يفسد صيامه، وإذا استعمله الإنسان استعمالا حسنا يرقى بالإنسان إلى درجات النعيم وإلى النعيم المقيم، فيستعمله في ذكر الله سبحانه وتعالى، ويستعمله في الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. رمضان شهر القرآن الكريم. رمضان يجعل الإنسان يستعمل حواسه كلها في خدمة البشرية وفي خدمة الانتصار على نفسه. لا يقتصر الانتصار وانتصار المسلم على معاركه الحربية وعلى الميادين القتالية، وإنما يضم الصيام إلى هذه الانتصارات الكبيرة انتصارا على النفس البشرية التي هي العائق الأكبر يحول دون وصول الإنسان إلى جنات النعيم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يوضح أن هذا الجهاد في الميادين والانتصار فيه إنما هو جهاد أصغر، يقول حينما رجع وأفل من غزوة من غزواته: رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. يعني بالجهاد الأصغر جهاد المعارك، ويعني بالجهاد الأكبر جهاد النفس. فها هو رمضان يمر علينا سريعا لنغتنمه ولنمسك ألسنتنا عن السوء وأفئدتنا عن نوايا السوء، ونسأل الله سبحانه وتعالى العلي الكبير أن يرزقنا الحشر مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأسأل الله العلي القدير أن يرفع هذه الأوبئة عن المسلمين. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.